بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الآن أمام أثر من الآثار التاريخية في المدينة المنورة. نحن في غرب المسجد النبوي ونرى أمامنا بنايات قديمة. هذه آثار دار فاطمة بنت الحسين رضي الله عنها، وهي حفيدة فاطمة الزهراء وحفيدة علي. كانت تسكن في بداية الأمر في المدينة المنورة في بيت جدتها فاطمة بنت محمد عليه الصلاة والسلام، لكن حينما أرادوا توسعة المسجد احتاجوا إلى هذه الدار فأدخلوها في التوسعة، فجاءت إلى هذا المكان وبنت بيتها. وبعد أن أنهت عملية البناء قالت: لا بد لي من بئر لوضوئي ولحاجتي، فأخذت شيئا فبدأت عملية الحفر، ثم أمرت العمال بالحفر حتى حفروا هذه البئر التي نراها هنا. هذه هي البئر أمام بيت فاطمة بنت الحسين رضي الله عنها. هذه الأرض كلها كانت في ملكيتها، هذه الأرض التي نراها الآن مسيجة. أحفادها بعد وفاتها باعوا منها أجزاء لغيرهم من الناس فبنوا بيوتهم بجوارها. وفاطمة هذه رضي الله عنها تعتبر من التابعيات، ولدت سنة 40 للهجرة وماتت في 110، وكانت من رواة الحديث، تروي الحديث، فهي من أهل العلم ومن أهل الحديث ومن أهل الصلاح والتقوى رضي الله تعالى عنها وأرضاها. ولها علاقة خاصة بالمغاربة. لماذا؟ يا أهل المغرب، هذه المرأة الصالحة فاطمة بنت الحسين هي جدة أول ملك من ملوك المغرب، إدريس الأول. هذه جدته، صاحبة هذه الأرض، صاحبة هذا البيت وهذه البئر. وهي ليست ببعيدة عن المسجد النبوي، لكن مثل هذه الأمور كما أذكر دائما يزورها الإنسان ليطلع على تاريخنا وتاريخ الإسلام والمسلمين. وشعور الإنسان سبحان الله يكون شعورا خاصا وهو يمر بهذه الآثار ويتذكر أصحابها ويتذكر الأحداث المرافقة لمثل هذه الآثار. فرضي الله عن فاطمة وعن والدي فاطمة وعن كل التابعين من الرجال والنساء، ورضي الله عن الصحب الكرام. وصل اللهم على نبينا محمد صلاة دائمة سرمدية إلى يوم الدين. نقول هذا الكلام ونحن بجوار واحدة من آل البيت عليهم السلام.